السلام عليكم. وعليكم السلام. Plombier، plombier. تاع من؟ Plombier، plombier، كلش راه intact. كلش راه intact، voilà. هاي الخدمة تاعك، ال bilan. واش ما ديرليش كيما المرة اللي فاتت، وكل شيء هنا محطوط intact، راهم trois fois وانا نخدم لك. ايه، وين المشكل؟ الاولى 500. واللي مقبلها 700 وهذه 200. سلكني الله يسلكك. لا لا، راك سالك ان شاء الله، شبيك؟ ان شاء الله. تعرف ناكل حق الناس انا؟ لا لا، حاشا ولله، حاشا. كاش ما خرجت عليك طريق. الله يبارك، نستر عليك غير الخير. خلاص خويا، روح. الكمون برك انا. روح، بربي ان شاء الله راهي فاريه، روح. فاريه ربي. دوك انت كي خلصت في الاولى واش دير بالدراهم؟ صرفهم. C'est normal نصرف الدراهم. نزيد لك 700 زيد تصرفهم. هكذا قلت لي المرة اللي فاتت. نزيد لك 200 زيد تصرفهم. ماشي حاجه، ماشي حاجه. انت ما يبان عليك والو، من بعد الناس ماشي يقولوا بلي ماشي نخلص. ما قالوا والك عليك الناس والو، خونا خلصنا الله يرحم والديك. واش كاين؟ انت روح، راني نخبي لك، on sait jamais، بالك الغدوه الغير غدوه بالك. انا تعبت السيد، انا تعبت، الدم تاعي سال. الريح ما يقيسكش، روح مور الفطور باذن الله انا نعيط لك. باذن الله خليك تفطر واني نجي لك. هذه خليها عندك، ها خليها عندك. لا لا، خليها عندك خير. خذ رايي، خذ رايي باش ما تنساش. ما ننساش انا واسمني ما ننساش. جبد الباب موراك برك. السلام عليكم. روح روح، تربح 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 تربح. اجبدها مليح، ها انا نسمع القربيع تاعها. سبحان الله العظيم، سبحان الله. سخير الحاج. واش وليد؟ لاباس الحاج؟ واش كاين؟ الجار تاعنا هذا المسمار، هذا المسمار، هذا المسمار نخدم له ونتعب في روحي وشحال من خطره لهنايا. ايه روح روح، كاين واحد تحت يخدم لي démo يفلاشيك، روح تفلاشي، راك مدي فلاشي. يا الحاج، يا الحاج، محا خدمت له هنايا، خدمت له. سقسيني برك، محمد يسكن هنا؟ يسكن هنا الحاج، يسكن هنا الحاج. هنا يسكن محمد. المسمار هذاك. ساي روح روح برك، روح. مسمار خدمت له كل شيء الحاج، خدمت له ال chauffe وخدمت له كل شيء. روح وليدي، روح برك. ما يربحش هذا خاين السوق، ما يربحش. روح، عاو كاين ثم قلت لك تاع les démos قدامه حفاف، روح. والله يا الحاج في وجهك، وان شاء الله تربح بخير انت، يا انت مولا خير. صحيت. Normalement ما يصوموش هذو مساكن. واش؟ بسم الله الرحمن الرحيم. شكون؟ هل الو. الحاج، الحاج. ادخل. لا ما نقدرش ندخل، مانيش عارف راهي مسكره. هاي مفتوحة، ادخل اخوي، ادخل ادخل. ها يا سيدي، واش؟ السلام عليكم. السلام. واش راك؟ السلام الحاج. خير. صافي الحاج. واش راك تي؟ ريح ريح ريح. الله يبارك. لقيتك؟ تعرف سقسيت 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 يعرفوك الناس. سبحان الله. لقيت واحد مانيش عارف يقول لي plombier، هو déjà لازم يخدم فمه، فمو راه مفتوح. قال لي انا plombier كنت نخدم للسيد وما سلكنيش، هو فمو مفتوح، راسو مفتوح، هو لازم réparation، لازم يتسودى، تعرف قريب خبطته في الدروج. لا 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 الحاج ما تعمرش راسك بهاد الغاشي هادو، ما شوف هذاك. قال لي يسكروا. ماشي عليا، على الفوقاني، على الفوقاني. قلت له نسيبي. علاش قالك ما سلكنيش؟ هو غاتو عمرو. خاش داوس ما سلكتوش مع الجار الفوقاني. كنت راقد. وين نخرج نسلك؟ لا مش مليح الهضرة، يعودوا يهضروا لك هضره مش مليحة. لا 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 لا، هو كان ما كان شي مع الجار ما سلكتوش، غاتو عمرو خاش الضربة هذيك دبزه. خاطرش انت راك نسيبي يا سيدي، ما عندناش من با شهر. لا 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 نسيبي. وما قلناش بسم الله، راك خطبتني وانا جيت قلت بصح الدار مليحة. شنو هذه؟ دويرتك. الله يبارك. يا الحاج اسمح لي. واش؟ انا هذه دايرها شغل كي نجي نقيل. اي الله يبارك. كيما اليوم راك تشوف بنادم صايم ودمو شوية ثقيل، بنجي نتكسر انا نقيل نجوز فيها هذه كيما نقولوا زوج سوايع ثلاثة تاع sieste. قلت لها المرة، قلت لها عندي. قلت لها السيد هذاك اللي جا خطبني في الطفلة باين غني ولاباس عليه. تفطر عندي اليوم. لا لا نروح نروح. ماشي هنا. ماشي هنا الحاجة هذه تاع باش وين نقيل، انا عندي appartement من هي تاع. عندك دار فطور ثاني؟ كيعيب عليك يا سيدي، دار القايله ودار الفطور ودار التحواس ودار الرقاد. ونحب بزاف، عندي بزاف، عندي تاع كيما دوك هذه تاع القايله، عندي تاع الفطور، عندي appartement دايرها غير تاع غسيل الحوايج. الله يبارك. وعندي وحده تاع وين زعما كيما نقولوا حنايا نستقبل حبابي، وين نريح وين نقصر وكدايا، تاع 2000 تاع لاكوانش. دير لنا دار زيادة تاع الغش، مين يتغشش بنادم يروح يريح فيها. وراسك هابل معاهم في الدار. وراسك يا الحاج غير عندي. قول والله. عندي في تيبازا، عندي فيلا سطح ديالو للزعف. يزعف الواحد يطلع الفوق. تشوف ادخل يا محلول، ادخل. وشو باب محلول normal؟ ادخل يا محمد، ادخل. شكون هذا؟ ادخل. السلام عليكم. سلام. غير الخير اخويا. نقول لك حاجة، ال métier هذا نبدلو، انا عييت. انا انا نخدم غير معاك. bien sûr، انا مولا خير، انا مولا. وين هذا؟ وين هذا تاع القايله؟ لا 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 لا، هذا تاع شكون؟ تاع الضوء. انا تاع الضوء جيت نقطع. واش تقطع؟ اللي من نحيه من جدري الضوء. طالب انت ولا تقطع؟ راه عندي عليك لا راه داير فيا في العزا وانا نحوس عليك يا سيدي، راني باغي دوك تقطع لي يا سيدي. يا نكمل ال métier تاع الضوء ومن بعد نولي نقلبها للعباد خير. واش من ضوء هذا؟ شكون هذا؟ تاعنا يا تاع الضوء. خيوطو. جاتك 60. على بالي على بالي على بالي. 60 على بالي. 60 60 واش؟ 60. هذا ال deal تاع تيبازا، ال deal تاع تيبازا تاع الغش، ال deal ثم حطوه في la terrasse. يا عنده فيلا في تيبازا وقت تطلع الفوق تنسى القطيع. اسمع، مول الفطور، مول الفطور. نقول لك حاجة، نقول لك حاجة، انا اللي مريحنا غير لما نقطع جدو. دوك شو، دوك نفهمك. اروح تشوف، اروح اروح اروح. اذا تفهمني اروح، انا نهضر مع خويا. اروح روح يفهمك، روح السيد لاباس بيه تقطع انت. كيف زعما بغيت تقولبني؟ اسكت عليا، بغيت تقولبني. نسيب ايش بيك انت؟ نسيبك انا واش ندير لك؟ ما تخسرليش العزيمة، راني قريب نفري l'affaire. اش بيك؟ على 60,000 جات. هاي تشوف، هاي تشوف، شو كي تحبط كاينه قهوة مغلوقه، دوكا مغلوقه. خلص دينك. هي مغلوقه، روح. ما تدمرش، ما تدمرش. صح صح. يا c'est bon c'est bon. اي اي اي. جارك هذا ولا؟ هذا دوك هو، دوك نفهمك. كي كان يقول 60. ايه 60. هو جاب l'adresse تاع l'usine. انا دوك l'usine كان des fois كي ما نروحش داير renvoi d'appel تاع l'adresse، زعما كيبعثوا لي برية. ندير لها renvoi d'appel جيني لهنا. فهمت كيف؟ هو عم بالو 60، جاتني 60 مليون. سبحان الله، غير ترسي تاكلوا 60 مليون. 60 الحاجة، انا عندي الدواجن. انا اللحم اللي راك تاكلوه هنا في البلاد. تعرف انا جاتني 66,000 قريب قتلت المرأة، على بالك قريب قتلتها. بالك ماشي محاشعته الحديد. يا وطفيت عليهم كلش انا سيفيني. على بالك دارنا كلهم ب les projecteurs torches هذوك، والله اللمبة ما تشعل، التلفزيون تقول لهم ساعة في النهار وقت النشرة 600 كان يجيني 60 مليون نموت انا. ما انا عندي الدجاج الحاج. الدجاج. إيه انا عندي واش ماشي زعما قال لونغار. دجاج تريسيتي. واش من دجاج تريسيتي؟ انا نقول لك تشوف الدجاج اللي عندي راسك يحبس. عندي الدجاج تاع الشينوا، تاع الكندا، تاع الهند. انا ربي اسمه داير la variété، فهمت؟ انا عندي حبه بيض كي تاكلها تسمى عندي سما ندير تاع الكميم تاع البيض. عندي حبه بيض انا وكان تاكلها تنجم زعما نقولوا حنا سمانه ما تجوعش. يعني سما ندير في واحد les recherches ونجيب لهم ماكله des produits spéciaux. علاش قلت لك في العرس تاعي يجوني من الطور، يجوني من كذا. هذه مليحة لينا. ايه انا الحاج الحال مليحة، هذه ن remplacer الخبز. ايه هذوك تسمى ناكلوا حبه بيض ونحبسوا بلا ما تغمس منكم واليكم. والله 60 مليون تاع بالك. قلت لها المراة، والله قلت لها ربي هذا النسيب اللي جابوا لي ربي. شوف الحاج صدقني بربي اسمح لي قطعتك الحديث، انا ما نحبش نهضر ترى من طاقتي. لا لا الانسان يستر يستر يستر. شوف المال والرزق، استر الرزق. انا ندير واحد ال jumelage بين الدجاج وال dinde، يخرج ال pintade. هذا ال pintade شغل كيمد لك واحد هاني حاجة كبيرة. وش فرخ الطاوس هذا؟ كثر. شفت فرخ الطاوس؟ إيه. يفوت النعامه. إما النعامه هذا. ايه شغل النعامه. تقدر تقول جمل بالجنحين. هذه هي. هذه تقتل خلاص، ازمة اللحم تحبس في البلاد. نقول لك ازمة اللحوم تخلاص هنا. ايش من اللحوم déjà كان اللي قاضي عليها هنايا. الناس بركة مطلعين في السومه. الدواجن وين تلقى الدواجن؟ الشركة تاعي. انت هو الدواجن. والحلال اللي يروح لفرنسا والكندا والبلدان. انا نقرا انايا مصنع الدواجن واللحوم البيضاء. يا هذاك انا تاع بيك ما نحبش نهضر. شوف نقول لك كان ثاني نكون نقول لك كلمة. شوف قدام خاطر نوقف قدام l'usine وندنك هكذا شغل نحس باللي رايح يولي نزيبي ذاك l'usine. لا لا normal normal. سبحان الله. لا اله الا الله. خاطرتين وانا نوقف جهة l'usine هذا. وليد اللحوم الحمراء اللي تجي من الهند لهنا. شكون؟ تاعي. ولازم لك بزاف القايله تاعي. ايه لازم نقيل باش نعيا بزاف. نقول لك صح. لا دخلت العالم هذا الكبير لازم لك القايله. زيد دار اخرى. لا لا عندي باش تدير فيها القايله والقيلوله. شوف ما نكذبش عليك الحاجة، عندي دار هذه ما حكيتها حتى واحد. انا نبني في جانات. ورحت انت بعدت علينا صاي. تما اللي لحقت الجنات خلاص. اه تما اللي فهمت. ثمت. Justement كي صبت هاد الحومه تما، في الحومه الجديدة تاعي ناس قاعدة برك، حليت لهم l'usine اللي تما تاع les piles تاعي، normal normal حاج. les والله piles، العظيم غير نخدم كلش انا، خدمتي كبيرة الحاج، خدمة كبيرة كبيرة كبيره. بصح الغلطة تاعك يا محمد، الغلطة تاعك، نقول لك علاش ما تعطيهمش l'adresse تاعي القايله، مدلو تاع تيبازا. اسمع، انت قلت لك غير الدجاجه، مانيش حاب زعما نبدا نزوخ عليك ولا والبقري. عندك البقر ثاني؟ ايه عندي. فاتورة تاع البقر مالها 35 مليار، البقرة تشرب بزاف، واش بك انت؟ عندي حابك واش نخدم انا الحاج. إيه. لو كان نقول لك واش نخدم تبقى بلا مخ، انا ما نحبش نهضر برك، ما نحبش واش تخدم؟ قول لي. ما نحبش fort fort fort. واش fort. واش تخدم؟ Fort، انا حاجة fort، انا ما تقدرش t'imaginer، انا زعما شتو ما اللي يجيبوا les conteneurs يبانوا bricolage قدامي. شوف، سبحان الله سبحان الله. Bricolage والله. الحمد لله. Bricolage. باين الخير والله غير باين. غير bricolage. كل واحد باين عليه، وانا فرحت، قلت للمراة، قلت لها والله جاب لنا ربي هذا الانسان رايحين نغناو عليه. شوف دوك نفهمك الحاج، انا عندي داخل شريك actionnaire في ال pipe، إيه اللي يروح الخارج، دوك يجي قال لك نقطع، هو ماهوش عارف واش هو يدير، فهمت؟ هو على راسو، معليش ساعة في ساعه، انا قلبي كبير، انا ممكن يقطع هنايا، نروح عندي هنايا، عندي في سطاوالي، عندي في تيارت. الله يبارك. في تيارت الدخلة تاع تيارت كاع تاعي. الله يبارك. شفت هذاك وين كان les champs والعواد لا لا لا، قلت لها المراة عنده، الله والحاج يبارك. نقول حاجة على حساب نيتك هكذا. بربي ان شاء الله هذا رمضان نبعتك تجيب عمره ومورها غير تولي حجه. الله يعيش. ها انت ولا الجوزه تاعك. ربي. والله غير نبعت نسيبي العزيز. إن شاء الله، والله. راكو ça va في الدار bien؟ والله لا غير باس. الحمد لله. الحمد لله يا ربي، الحمد لله. الحمد لله. هذه عباد كي هي. يجوا يقلقوك عباد، انا والله غير طمنت عليك. لا لا، الحمد لله. وأقول لك بنادم قبل ما يناسب الواحد لازم يعرف عليه. لا لا، حقك حقك. انا شوف، انا ممكن زعما نقولوا بلا ما تسقسي الناس في الحومه. لا لا. تعرف جوجل؟ ايه. جوجل، روح لجوجل وتشوف. بالك يتخلع منك. لا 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 لا، روح لجوجل، دير جوجل. دير اسمي، ما الريح ما يقيسكش. ان شاء الله ان شاء الله، لا لا، والله غير فرحت. انا كي قلت لك واش نخدم زعما هذه تاع اللحم وكذا، والله غير دايرها باش نبعد العين تاع الدجاج، ودايرها باش نبعد العين. لا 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 لا، بعد عين عليك. وخلينا نستروا نديروا العرس في السمانه الجاية. ان شاء الله، اسمع. وخلاص. الصاله اللي تحبها. نديروا وين تحب انت. أنا نروحوا لهذيك وين كاين تاع تيبازا، هذيك وين. لا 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 لا. التراس. انا عندي غاشي كبير، يجوني من الموزمبيق، من تشاد، من المغرب، من تونس، من ليبيا، يجوني partout. من يجوني نديروها partout. في السطات، في السطات. انا قلت نديروها في 5 juillet. سطات، إيه، مليح. او directeur حبيبي يسلفوا لنا حتى 10 ايام ولا. نديروا في السطات. فهمت كيف؟ واللحم ما والله. كاش مشكل. في السطات، ونعرضوا même les Africains. يجوا. واش خصنا يجوا. نحن؟ يجوا، لا غير يجوا. نجيبوا صحابي الناس. ما عنديش مشكل. انا نخدم واش يخدموا الوزاره. انا اكثر. الله يبارك. انا اكثر اكثر. صافي خلاص، نخرجوا من الهم. لا لا، بربي ان شاء الله تولي. السلام عليكم. سلام. واش السي محمد؟ سلام. Ça va. باس. واش راك؟ اش الحاج؟ مرحبا بك. لاباس؟ انت ما درتش ترن ترن direct. لا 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 لا. يعرف parce que قبيل اللي يجي ترن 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 دخلوه كل. Ça va، لاباس؟ لاباس. الحمد لله. يعطيك الصحة محمد ها. عجبتك ها؟ زوقت الحياة. بارك الله فيك. ولا راك عيان، غير قيل على روحك، راه دايرها. شوف انا راني ملي جيت انا بغيت نقيل، شوف نسيبي الله يبارك حط لي بلاصة تاع قايله direct، اللي يجي قيل هنايا وقيلا لا راك عيان عيان. عيان، إيه. واش يا محمد ال plombier خلصتو؟ اي اي اي. شكون؟ بعدين bien sûr. إيه. Ça va. نسيبي. نسيبو نسيبو، هذا راح ان شاء الله نديروا العرس باش نعرضوك ان شاء الله. واش؟ لا لا لا. اللي قال لي هو هبطنا تاع ال plombier تاع شوف هو شوف. لما راحش ان شاء الله فهمت. جيتها مع ال plombier خلاص كلش يعني réglيت الحالة كلش. تكون نجي. اني هنا اني هنا. تتهلا نسيبي. نسيبك هذا؟ الله يبارك. ياك. الله يبارك. بالك اش معاه، دوك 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 نجي يا دوك. والله مشطن مسكين نسيبي، على بالك نهار كامل هو هكذا مسكين. نسيبك الحاجة هذا؟ هبلوه الوزناوات هبلوه، تعرف نقول لك إيه، ما قدرش جا واحد يهبل فيه، يا تعرف قداش ياكل الماء ولا الدجاج تاعو 3 ملاير ما ياكلهم الدجاج تاعو. عنده الدجاج؟ يا عنده الدجاج والبقر، وراه يخدم فيها هذيك تاع يعرفها هو قبيل، واحد البيض تاع يخلطوه يكبر هكذا اكثر من الجمل، ها يقول لك من بعد هذا اسم. يخلط البيض واحد الاسم راح يخرج بواحد الخرجه، واحد ما يزيد يحكمه، والعرس راح نديروه في السطاد. تم العرس؟ العرس تاعو عطيت له الطفلة وش بيك، وين راهي عنده الدار هذه اللي تقيل، وعنده الدار الاخرى اللي ياكل فيها الفطور، وعنده الدار اللي من هيك، هذه دار شوف الله يبارك دايرة غير القايله. يا الحاج هذه داري. شكون اللي دارك؟ هذه. كيف دارك؟ هذه داري يا الحاج، هذا ما عنده لا دار لا والو. كيف ما عنده لا دار؟ ايه الحاج دارك غلط انت. تسمى البيض والبينطات لا ما بيض لا كانش. والو يا الحاج، بينطات. يا وراه يخدم بيض نقول لك اكثر من الخبز. كيف دارك مانيش فاهم انايا. هذه داري يا الحاج، هذاك خدام بركة، خليته يخدم لي الدار الحاج بيك. خدامه. نوض الحاج نوض، روح الحاج من جايين فاميليا، روح يطلع المراة مع الدراري، هذا وين جيت انا مسافر. كنت في ال voyage. يعطيك الصحة الحاج، روح الحاج روح. شربت الدواء تاعك؟ شارب الدواء شارب كلش الحاج، الحمد لله. تبان لي انت شوية ماكش مليح. يا وانت اللي ماكش مليح الحاج. اه والله ماك مليح انت نقولها نقول لك. لك روح الحاج روح. نعرف بزاف جماعة هكذا صحابي voyagé و بالكابات كيما هكذا ماهمش قد قد. السيد كاسب الدنيا عنده ال pipe رايح بالبطن نتاعي دارك نتايا قيل قيل على روحك روح تلعب روح روح. الحاج روح. يا قيل قلت عنده لك. الريحة الحاج. وما ديش العرس انت، ما ديش شو العرس، العرس تاعو والله ما تحضر. نقول لك والله العظيم ونتلاقى معك نخبطك بهذيك البيضة نتاعو تاع البينطات غير راسك يروح باش نقولها لك. خبطك يا الحاج. ما تدنش للناس انت روح ثلاثة الحاج، الله يهديك روح روح. الحاج روح. تحشمش. البيض والبينطات ومن ارواح محمد ما ترميش روحك يا محمد. والله غير نرمي روحي. وعلاه؟ علاه؟ انا حاب نتزوج لي بنتك ياك. يا ودي يحشم من علبة تقتل روحك يا سيدي على جال ارواح نزوجك والله غير نزوجك. كي قلت لك عندي البينطات والجمال قلت لي ايه، انت غير شفت ال plombier دار فيك الحال. والله نحسب حتى المليون وما تجيبونيش في famille غير نرمي روحي. يا واحد سيدي مليون بعيد اروح. خليه يرمي روحه ولا ما عمرتلكش لعينه. ثلاثة ها أربعة عندك يا جماعة. خمسة لا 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 ستة. احبس احبس احبس. يرحم والديك يا سيدي ما ترميش روحك، اهبط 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 بالعقل. راني رايح نزوجك، هاني جبت المير هاو معايا هنا وجاب لك ال carnet خلاص. راك حلفت، هاني نزوجك. راك تحلف. هاو المير، هاو المير هنا معايا، هاو المير، وريني ال livret، هاو ال carnet، ها ها اعطوني ال livret. اخي جاب له ال carnet، هاو مكتوب اسمك وكلش، ها وحتى بالاماره كاين عقد الزواج، رانا درنا مكان الزواج في la terrasse. والامام الامام راه هنا وهنا درك يفتح لك. قولي فتح لنا. ها لا اهبط برك، اهبط بالعقل، اهبط اهبط ما تقتلش روحك يا سيدي. خلص معلش. خلص الضوء قال لك خلص ضوء والماء. الماء اه انا زلني الماء والله غير نرمي روحي. الغاز. لا لا ما خلينا انت من الغاز والضوء تاعك سيدي راح تفكروا في السيد الضوء ولا كيفاش انا خلصهم؟ يطلع خلص عندهم الفوق باش يطيشك انت ويموت هو. هيا اهبط اهبط اروح. هيا عبطني، هيا اعطيني. اروح انت. اعطيني ال carnet. انا نرمي روحي. اعطيني ال carnet. هي شد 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 اسمع، هاك هاو ال carnet تاعك. هي اهبط هي اهبط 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 ايوا. هاو ال carnet، هاو ال carnet. voilà ها مبروك عليك، مبروك مبروك عليك، مبروك. ايوا ايوا مبروك عليك، مبروك عليك.